بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سلام جميع الجزائريين والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج. في الاول نزور الجزائريين اللي عايشين دي تمورت اق ضد الغربة. بونجور سالي تو لي الجزائريان كي فيفون الجيري ا لترونجي، لا شرقية لا غربية، ثقافة جزائرية. يا خوتي السياسة لا بوليتيك كما قلت عندها شحال قلت باللي يعني خرجوها الاغريق الى اخره. يعني اللي يحب يقرا هذه كيسوف دي لو مو بوليتيك يروح الاخر جوجل، يقدر يبحث الى اخره. لكن لو كان نشوفوا لو مو هذا في الفيرلون، يعني في اللغه في اللهجه، لو مو بوليتيك يعني المستعمله بزاف حتى في الجزائر، لان لا اغلبيه يعني يهضروا هكذايا باللهجه البوليتيك. يقول لك البوليتيك ولا البوليتيك. حنا نقولوا بلي لو مو هذا مقسوم على زوج. البولي يعني كان كي بولي جونتي مربي الى اخره. تيك نزيدوا لها علم لا بوليتاس، يعني علم الظرافه. علم الظرافه واش معناتها؟ كي تشوفوا سياسي جزائري راكم تشوفوهم يقول لك حنا سياسي الى اخره، انديبوندون ولا ما على باليش، تشوفوه يهدر لك في البارلمون. سيد جاب كدا، سيد جاب كدا، سيد جاب كدايا، جينيرا هذا دا، جينيرا هذا دا. لكن هو على بالو بلي ما يدير والو، على بالو ما يدير والو. علاش؟ باسكو هو يرقد في الشعب هذا. علاش قلت هيدا؟ باسكو دوزيام شوز رانا نشوفوهم في البارلمون. ان بارلمونتير كي دوموند لوغمونطاسيون دو لا باي، سي با ان بارلمونتير يقول لك علم التقشف وعندنا ازمه اقتصاديه والاخر. هيدا يا خوتي يعني هاد الناس سو سون با دي بوليتيسيان، ما عندهمش سياسه البعيده، يعني لا بوليتيك الوانتان ان بروجي. يعني كيما كان عندنا احد الزعماء وزيد توجور نهضر عليه، هو الدا الحسين اللي كان والمرحوم بوضياف الله يرحمه. يعني عندهم فيزيون بوليتيك الوانتان على الجزائر بعيده بالبزاف. كيما عبان رمضان الله يرحمه اللي قال في مؤتمر صمام يعني السياسي يغلب يستولي على الحكم ليس بالعسكري، والعسكري ما يستوليش بلا بالاخر. شوفوا ومن بعد دو زون ابري عطاوه مات، قتلوه. نقولوا هيدا يعني هاد الناس اللي جاو في بلادنا في الجزائر، يعني كي تشوفوهم بلاد كل 5 سنين كل 4 سنين يبدلون كونستيتيسيون، يعني الناس هادوك اللي كانوا في الحكم ليس سياسيين. علاش البلدان متقدمه ما نهدروش باسكو نقولوا المتقدم. يا خويا ماليزيا سيتي، ها ماليزيا اخي ما يقولوا كيما احنا. هاي سود افريكا نسيت، لابارتايد الى اخره. لا كونستيتيسيون جا من نيلسون مانديلا، من نهار جا هو بقات لا كونستيتيسيون ما تبدلتش. علاش؟ باسكو عنده ان فيزيون بعيده بالبزاف. كيف يخرج سود افريكا من هذاك الحقد، من هذاك الاخر الحرب الاهليه الى اخره. حنا في الجزائر ما كان والو، يعني ما كان والو. وش بريسيس ما كان والو. لا حريه التعبير. يقول لك لا نوفيل كونستيتيسيون فيها حريه التعبير. لا اخي صح حريه التعبير. الاخ فخار يعني وادي مزاب، الاخ هدايا من حقوق الانسان في الحبس دار اضراب سياسي عن طعام، اضراب عن طعام. ما هدروش كاع عليه، لا جريده لا راديو لا فن التلفزيون والو. واش يهضروا على الجنرال حسن والجنرال هذاك واسمو اللي هضر على سعيد بوتفليقه ولا معرفش، دار اضراب الى اخره عن الطعام. هضروا عليه لان هاد السيد هدايا منهم. لكن الاخر حقوق الانسان ما هضروش عليه. ثانيا الفيسبوكر اللي دار يعني الاخر ما هضروش عليه. والجورناليست على التلفزيون الجيران دو لونغ فرونسيز ما قالش لو بريزيدون. واش داروا له؟ نحاوه. هذه الدستور الجديد حريه التعبير، وراه هذه حريه التعبير، حريه المعتقد، حريه الفكر، ولا ما بيش كيفهم يغنجقوا علينا الى اخره. يعني ما كاش منها خرطي في خرطي، خرطي في خرطي. باسكو علاش؟ لو كان صح حريه التعبير كما ما يقولوا، الناس تعبر، يهضر كيفاش يحب،
ماشي نقول انا جينيرال سرق نقول هذه هو حريه التعبير. لا لا، حريه التعبير في هذا الشيء. باسكو علاش تقيس هذوك الناس اللي كانوا يحكموا في التسعينات، باسكو هذوك التسعينات هما اللي داروا لنا هيدا باش نهضروا. تقيسهم ما يهضروش معاك، مي كي تقيس فخامه الحبس. يعني باش تشوفوا الكونترديكسيون توتال في بلادنا ما كاش مشروع سياسي ليومنا هذا. يعني بعض الناس يقول لك الحالة الانتقالية، يعني لا نسيتها فرونسي والله نسيت يا خوتي ليسونسيال. يعني يقول لك المرحلة الانتقالية. ما تدولي شكون المرحلة الانتقالية؟ بن فليس لا كاع البروجي تاعو حب يدير لا بريزيدونس، هذا ما كان كاع البروجي تاعو. لو كان تشوفوا لي ديكلاراسيون اللي دارهم كاع، يعني هو كان في الحكم ما دار والو، ومن بعد يجي دوك وعنده دي برادروا تاع الاكس دي ار اس، لي برادروا تاعو اليوم يهضروا في التلفزيون كاع دي زاكس تاع الدي ار اس. يعني دوك يجي يغنتق علينا الديمقراطيه، هادو الناس ماشي ملاح، ديكتاتوريه، حتى هما كاع ديكتاتوريين. ومدوني ان بارتي بوليتيك، فريمون بارتي بوليتيك عنده ان بروغرام، مشروع مجتمع، بروجي سوسيال. مدوني ان بارتي بوليتيك في الجزائر يقول لكم معارضه وكان وحكموا. كاين اللي يحكم لي ميري، كاين اللي يحكم الاخر كان دي مينيس، كاين يعني كاع كيف سي بورسا نقول انا خوتي في بلادنا يعني الناس اي غير تبع، يعني اللي يهدر يقول لك هذا سياسي. لا نشوفوا واش البعد السياسي تاعو. البعد السياسي اي انسان حتى العدو اسيدي نقولوش انا يعني لو كونتر سونس معناتها مون انمي يعني ماشي كيما يقولوا بالجسم ولا بالاخر. لا مون انمي تاع لي زيدي. بالك هذاك الانسان عنده افكار خير مني، يعني نتقبلوهم. هذه هي. احنا ما يتقبلوا والو. لا المعارضه اللي كيما قلت في بلادنا، المعارضه تاع السلطه، يعني une opposition تاع ليطا، une opposition d'état. يعني ومن بعد يجي يقول لك يبكي لك في التلفزيون زادوا ما زادوا الى اخره. هما كاع اعمال سياسيه، وكما قلت لو كان ما عجبهمش الحال يديميسيوني، وهذه هي ما يبقاوش تما. وهذه تاع لعوبات ولي ديكلاراسيون سورتو لي ديرنيير ديكلاراسيون تحت الجنرالات. هو جنرال مايزا اللي كان حاكم لوبيتال تاع واسمو تاع النعجه، يعني يهدر حوايج يعني واحد ما رجع له الى اخره. يعني نقول هو واش قال على لافير بن طلحه؟ قال يعني هي لمصالح ماليه، يعني داروا هاد المصالح ماليه. شكون هاد المصالح؟ ودوك لو كان شوفوا يا خاوتي والصرا، شوفوا دوك شكون اللي عنده تما. هذا هو سؤال مطروح. يعني اللي واش قال هو اللي عنده وزين تما لي كومبليس. شوفوا غير هيدا. on se demande qui a des parts de terre، des parcelles de terre في هاد الجهة هادي، و بورتون هذيك الجهة معروفة باللي تاع لاغريكولتور الى اخره، يعني غير الفلاحة. واليوم يعني هم يخرجونا بهاد لي ديكلاراسيون من هبه ودب، يقول لك هذا سياسي، هذا كذا والاخر يمسح الموس على الاخر الى اخره. يعني الحقيقه في البلاد هم يلهيو الشعب على حقيقه، على الكارثه اللي جايه على البلاد. كارثه. وكنشوفوا لو بوين استراتيجيك الحدود الجزائريه ماهيش مهنيه كاع في البلاد. الحدود ماهيش مهنيين، بداهم من الجهه الشرقيه حتى الجنوب، يعني كاع راهم في حرب.
يعني وهما مازال هم يضربوا على الاخر مصلحة الشعب الجزائري. باسكو هاد الناس يا خاوتي، وزيد نعاودها، يا والله يا تصرا حاجة في البلاد هما الاولين اللي يهربوا. والله شكون يبقى؟ يبقى المواطن البسيط هو اللي يدافع على بلادو. هذه هي. احنا ما نقولوش ان شاء الله، ما نتمناوش الحاجه يعني حاجه ماشي مليحه للبلاد. نتمناو توجور الخير للبلاد، والجزائر تبقى واقفه، واقفه بالشعب تاعها، واقفه بالمواطنين المخلصين اتجاه يعني واش داروا جدودنا في عهد اول نوفمبر، ميثاق اول نوفمبر. كما قال كريم بالقاسم، الله يعني عبان رمضان الله يرحمه، في الاخر في مؤتمر صمام، يعني قال يعني السياسي هو اللي يحكم، والسياسي هو اللي يغلب العسكر. لكن الجزائر تقلبت، لأن كانوا الناس يحبوا حب الزعامة وحب الشخصية كما في السبعينات، وما زال الناس أي تصفق هم يديروه هو كلش. لا الأزمة هذه رانا نعيشوها، هي أزمة تاع السبعينات والثمانينات، والأزمة تاع التسعينات على 10 سنين نشوفوها، نبداو نميزو، نبداو نشوفو يعني لي كونسيكونس تاعها، يعني الكارثة. لأن رانا نشوفو دوك الكارثة الكبرى اللي صارية في الجزائر هي المدرسة. يعني سي ليدوكاسيون، وليدوكاسيون في الجزائر راحت كومبليتمون، راحت جميع الاخر. يعني لو كنشوفوا يعني ماليزيا، يا ربي ماليزيا، يعني يروحوا لي واحد مليح، واحد يستطلع كما يقولوا، يعني يشوف الحمد لله كاين يوتيوب وكاين دي فيديو، كاين يعني يروح يشوف البلدان هادو كيف يعني يسون ديفلوبي. علاش؟ كيما هذا الدكتور محاطير هدايا، يعني سياسي محنك دا افكار من الجزائري مالك بن نبي طبقهم على بلادو. بورتو كانت الديكتاتوري والاخر. شوفوا وين راهي وشوفوا حنايا. هذا ما عندي ما نقول يا خوتي. واحد لازم يطلع، يقرا يقرا يقرا. هذا هو يعني ليسونسيال، ويقرا حاجه تنفع الشعب الجزائري، وتنفع يعني الافكار الجديده مهما تكون. كما قلنا هي مرحبا بها اي فكر، لانه يشوف الجزائر في خطر وما يمدش الفكر تاعو، يعني ما يمدش النظريه تاعو، ما يمدش ليدي تاعو، يعني الفكره تاعو الي كومبليس في الكارثه. سي بور صح حنا نمدو الى الافكار، نقولوا باللي الجزائر كاين اي يعني بريسيز، ومانيش ندير لها شهره وماناش منهم كما يقولوا. هي حركه رشاد حقيقه، اللي يروح يشوف يعني يكتب رشاد بوان كوم ولا اورج، يجيه ويشوف لو بلون حتى المرحله الانتقاليه عندهم. يعني شوفوا الناس وين لحقت. حنا لي بارتي بوليتيك يقول لك المرحله الانتقاليه، كي تقول له المرحله الانتقاليه واش معناتها ما على بالوش، ويحب الزعامه ويحب يعني باش تشوفوا يا خاوتي ما كان والو. ونقولكم يا خاوتي السلام عليكم، يا لا بروشين ان شاء الله.